هلا يا مرحبا ترحيب تنتظفي على الحضار ترحيب ما يحكمها توكلنا ولا غيره تقدم يا السحيمي من كن أبغانا خذ الأخبار ما دام إنك سفير الحرب من ديرة لي ديرة يدوم بكلب قايا الليل ضيفانك تشب النار وحنا ما نبي من عندك الا الخير والخيره ترى ما في فرصة لأجل أعلمكم وش اللي صار ولا تخفى على سيرتك يا طيب السيرة توكلنا على الله يا سحيمي وابتدى المشوار وحنا ما طار وحنا ما طالبنا من طرفكم حبة شعيرة نبي ناخذ علومك لو تلف يمين ولا يسار ما دام الحفل قدامك تشجعني جماهيره توكلنا على الله كلمة نقهر بها الكفار لكن انت تراك مطاري محدود تفكيره لا تزعلني تراك الغاوي اللي يتبع الشعار لكن الملعب هذي تبي شوته وتمريره عليك الله وكفارك نسمي بالله القهار عليك الله وكفارك نسمي خواجات يا راشد يخلطون الببس والبيرة أبزع الكف الميدان ولا يزعلون مطار ابن عرمي طق قدامك ما قدم لك معاذيره
أقول اللي خلط الببس والبيرة تراه حمار ليا من شربها كلها ترطن مزاميره ترى أصحابك تشب صحبتك في جيزة المسيار لو أني معرف المسيار لا شره ولا خيره أعرف أن الصغار صغار عندي ما تصير كبار يا شيبة عرعر أنت منتهي ما تملك الغيرة ما حقك يا السحيمي غاري من يشرك في الشنكار علشانك يا راشد ما انت عارف قيمة الجيره